فينا نتزوج، جيب اي شاب وبنت فينك تزوجهم، تكتب كتابهم وخلصنا، هي حطيتهم بالبيت. بس هون المصيبة، لانه الرجال جنة والمرأة بنة. بدك تعرف اثنين شلون يتفاهموا مع بعض، ما بدك تجيب رجال عقله صغير. شو الرجال عيدي؟ الرجال بنا ولا شو؟ الرجال جنة، الرجال بيشتغل وبيجيب، والمرأة هي اللي بتبني جوات البيت. فإذا كانت البنت عقلها صغير وطايشة فأكيد رح ينهدم البيت. فكلياتنا بنقدر نتزوج، مو بس مو كلياتنا بنقدر نعمر بيت. هذا المثل بنحكى من زمان. لا، ولحد الآن موجود. 10 سنين، 15 سنة لورا. صدقني لحد الآن موجود يا أبو الريم، لحد الآن والله في. ايش هلا النسوان هلا بدها تروح تسوي اظافيرها عند شو اسمه، عند المرأة. هلا ليش يعني البنت اذا سوت الله يرحم، الله يرحم، الله يرحم وقت كنا نقص اظافيرنا تبع الكلاب، هذا القص اظافير الكلاب. انا تمام معك، في شيء بيتغير مع الجيل، تمام انا معك، بس المرأة شو فيها اذا اهتمت بحالها؟ يعني اذا اهتمت بحالها رح تنقص من بيتها؟ بالعكس. طيب في بنات عم تدرس وبتتزوج وبتربي اولادها، وانا اول الناس تخرجت هندسة ديكور. مرحبا بصخره. مزبوط. والله ما بعرف ايش بدي اقول لك. مزبوط. سامي بدها تتزوج وبتغار، تغار ولا ما تغار؟ شو عملها يعني؟ الله خيو تكرم عيونك، مقدم مؤخر علي، انتوا بس اتفقوا. تم ابو شريك، في مين يدفع عنا؟ رضيتي؟ قلت لك مهري مو مصاري، ولا بحط بعيني المصاري. هلا شوف بالشارع. ايه يا ابو ريم، sorry نسيت، عرفتي؟ بالي بالك بالمرحاض. شوفي هلا المقدم مؤخر لابد منه، اجباري بدنا ندفع يعني، عرفتي؟ الشرع والدين بقول انه لازم ندفع. يعني ايش رايك تجيني انت بملابسك مثلا؟